بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. هلا ما تفضل الله الله. الذي خلق فسوى. ايوه كده. ايوه والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله الله. يا سلام. سلم يا عيني يا عيني. وين مختصر؟ وين بدك تختصر؟ الله. نعم نعم. هلا نعم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. أحسنت بارك الله فيك. ونيسرك لليسرى